علي حداد، اهلا وسهلا فيك. شاب انتشرت له فيديوهات على ال social media عم بيقلد معلقين صاروا مشهورين. اول شيء كيفك؟ تمام الحمد لله. شفنا بفيديو حفيظ دراجي ورؤوف خليف، يوسف سيف وعصام الشوالي، معروفين صاروا عند الشعب اللبناني باصواتهم، انت بتجيبهم هن ذاتهم. 100%. قد ايه صار لك عندك هالموهبه؟ 10 سنين. 10 سنين انت وصغير، قد ايه عمرك هلا؟ عمري 20. افهم، انت عمرك 10 سنين بتقلدهم؟ 100%. برافو عليك، ليش عندك ليش هلا بتحب ال football؟ 100% كثير بحب ال football، حياة ال football. حياتك، بتحضر كل الماتشات؟ كل شيء خصه بكرة القدم. okay، بس انت اكثر شيء بتجيب رؤوف خليف بشكل لدرجة انه رؤوف خليف ما صدق فكرك مركب صوته. 100% صح. فكر ومركب صوته. هلا بس تسمع رؤوف خليف رح تعرف عن مين عم نحكي. خلينا نبلش اول شيء، بلش تقليد؟ مثل ما بدك، انا جاي. يلا، شو رايك نبلش بيوسف سيف؟ بلش بيوسف سيف. خذ نفس على رواق. قلت له انت مع مانشستر، حنظبط لك وحده لمانشستر. يلا. بلش بيوسف سيف. أنساتي سادتي، طابت أوقاتكم أينما كنتم. الليلة مانشستر يونايتد وليفربول، مباراة كبيرة الليلة، تاريخ ليفربول، لكن أمام المانشستر يونايتد لا أحد كبير. سيد إنجلترا مانشستر يونايتد وزعيم الكرة الإنجليزية. يا الله، الليلة هشام. ايه هو مشهور كيف يلفظ رونالدو، هو ملفوظ كيف يلفظ هو؟ كريستيانو رونالدو. هو قل لي شيء عن رونالدو، قل لي شيء بصوت يوسف سيف. كريستيانو رونالدو الكبير، أفضل لاعب في العالم، كريستيانو رونالدو أسطورة ريال مدريد والعالم بأجمع. okay، هلا حفيظ دراجي. حفيظ دراجي، الكرة مع كريستيانو رونالدو، رونالدو، جول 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 جول. يا له من كرة يا رونالدو، يا له من ارتقاء رونالدو بكل الوضعيات، يسجل بالراس باليمنى بكل شيء رونالدو. با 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 با. طيب هلا رح تسمعوا رؤوف خليف، رؤوف خليف، بس غمضوا عيونكم واسمعوا علي عم قول رؤوف خليف. يلا. مساء الفل للناس الكل، مشاهدينا الكرام، مشاهدينا على ال LBC، مع هشام اليوم في هذا اللون وبس اجمل البرامج. يا سلام يا سلام، البرنامج شيء كبير يا عمري، مشاهدات عالمية وزال الاستديو الخيالي. شنو هذا يا ناس؟ والله شيء كبير يا عمري هشام، شيء كبير شيء كبير. man رجع عاد لي شيء، لا مش معقول، هو ذاته رجع. وبيكون مع كريستيانو رونالدو، رونالدو man رونالدو. ليك هلا بيزعلوا منا جماعة ميسي، قلنا شيء لميسي، قلنا شيء. ميسي، ليونيل ميسي بيرسي الكرة، ميسي تقدم، ميسي سدد، جول جول. شوالي، عصام الشوالي يرجع الليلة في تاريخ المانشستر. الله على ايام اليونايتد، من ذكريات الاحمر هنا في استاد الاولد في ذكريات المجد في معقل الاحلام كما يسمى وكما كتب عنه بانه مسرح الاحلام، انه للاولد ترافورد، المان يونايتد ولا غيره. Glory glory Man United. هيدا كان المبدع علي حداد عم بيقلد كل معلقين ال football ال beIN Sport. بدي اشكرك على حضورك الرمزي اللي بينم عن موهبة كثير كبيرة. ابو عليش حبيبي، حبيبي انت حبيبي، اهلا وسهلا فيك. موهبة كثير كبيرة لبنانية. مشاهدينا الكرام، بعد ال break مشاهدات التلفزيون كمان قصة كثير كبيرة. بس شو رايكم، شو رايك تاخذ ال break برؤوف خلاف؟ قول خذ break، طلع بالكاميرا وخذ لنا break، يلا. ولين break ونعود بعد الفاصل.